يا مساء الخير على عيونكم حبايبي، وحشتوني. النهارده بقى عامله لكم طريقه رز بلبن بس تحفه جدا. شايفين الجمال؟ بطريقه سهله جدا وبسيطه، روعه روعه. وده اللي هو دخلته الفرن. تعالوا بقى شوفوا المقادير مع بعض. يلا على المطبخ، يلا على المطبخ. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل طريقه رز بلبن بطريقه جميله جدا، باذن الله هتعجبكم، احلى وانضف من بره بكتير. ولو جربتوها على طول هتعملوا زي نفس الطريقه. دلوقتي انا معايا كيلو لبن ما شاء الله بيغلي معايا زي ما انتم شايفين، ومعايا كوبايه رز مغسوله كويس جدا. دلوقتي معايا اللبن بسم الله ما شاء الله، هقصفيه بقى عليه كده قلب تمام اهو. هضيف له كوبايه الرز اللي انا غسلاها، كوبايه مج اللي هنشرب فيه الشاي. هضيفه على طول كده في اللبن بسم الله. كده تمام. طبعا انا طفيت النار طبعا. كده تمام يا جماعه. حطيت كوبايه الرز اللي انا غسلاها، اول ما اللبن غلي معايا رحت جايه ضايفه كوبايه الرز وطافيه عليه اللبن على طول اهي. هسيبها بقى كده لمده ساعه، الرز منقوع في اللبن لمده ساعه، ونرجع باذن الله نشوفه مع بعض. اهم حاجه يا جماعه اللي بهدي النار عليه، وانا بقى شغاله كده بالراحه كده وعماله اقلب فيه كده عشان ياخد السوا. هحط له بقى كوبايه سكر، اي كوبايه كده سكر، مج كده سكر، نفس المج بتاع الرز. هقلبه برده كده مع بعض عشان ايه؟ السكر يدوب مع الرز. لو انتوا بتحبوه مسكر عن كده ممكن تزوديه كوبايه وربع، كوبايه ونص سكر. بتحبوه مظبوط، مقادير مظبوطه بالظبط، يبقى كوبايه واحده سكر مع كوبايه الرز مع كيلو اللبن. افضل بقى ادوبه كده بالراحه كده وانا مهديه النار برده. وبكده يا جماعه ما شاء الله عليه، قعدت اقلب كده فيه لغايه ما استوى معايا تمام، وانا برده مهديه النار. كده تمام قوي. اضيف له بقى الاضافه اللي احنا هنضيفها عليه، نقول بسم الله. معايا بقى ربع كوبايه ميه، اضيف لها معلقه كبيره سحلب، معلقه كبيره سحلب مش نشا. هو فعلا النشا هو السحلب، بس يدخلوا مكسرات جميله جدا، والريحه بتاعت السحلب تحفه. ودي سر المحلات اللي احنا بندوقها بره، رز بلبن بتاعهم. ودي فعلا جايباها من واحد يعني موثوق فيه. كده هحطها مع هنا مع معلقه كمان كريم جانتيه، يبقى معلقه سحلب كبيره ومعلقه كريم جانتيه. هقلبهم في ربع كوبايه الميه تمام جدا كويس بسم الله. كده تمام. اضيفهم بقى شايفين ما شاء الله عليه تخن بسرعه معايا ازاي. اطفي النار على طول. كده تمام قوي. اطفي النار بقى واقلب كده بالراحه كده عشان كله يتجانس مع بعضه. اخر بقى خطوه يا جماعه، علبه قشطه. دي علبه قشطه صغيره كده، اي سوبر ماركت عندك قشطه لبن محوشاها عندك تمام. هضيفها بقى على اللبن كده، على الرز كده. مع كيس الفانيليا اخر حاجه، هي اخر حاجه علبه القشطه بعد ما طفيت النار تمام، مع كيس الفانيليا تمام. ادوبهم برده كده مع بعض كده بسم الله. ما شاء الله عليه، الله اكبر عليه، تحفه تحفه بجد. جربوه بالطريقه دي، انا على طول بعمله بالطريقه دي بجد. هتدوقوا احلى رز بلبن كلتوه في حياتكم. طبعا انا بقى جايبه اطباق كده صغيره زي ما انتم شايفينها، اللي هي السلوفان دي، فويل ولا السلوفان تقريبا.
دي من محل ال 12 طبق ب5 جنيه. دي بتوفر لي صراحه في الاطباق وجميله، وبدخلها الفرن. دلوقتي بقى هنغرفه مع بعض، نقول بسم الله. بسم الله. شايفين القوام بتاعه تحفه بجد والله العظيم، جربوه هيعجبكم جدا جدا. وبكده يا جماعه انا غرفتهم اهو، بسم الله ما شاء الله عليهم. طلعوا لي اللهم صل على النبي 2 4 كده 5 5 4 9 9 اطباق كده من الكيلو لبن. 9 اطباق ما شاء الله عليهم. الاربعه دول هدخلهم الفرن ياخدوا بس وش كده، لكن التانيين زي ما هم كده الساده مش هحط فيهم حاجه. عايزه بقى اضيف لهم مكسرات تمام. نقول بسم الله. انا دلوقتي مشغله الشوايه ذات نفسها من فوق بس. ودلوقتي بقى يا جماعه انا حطيت الصينيه بالاطباق تاخد وش كده، قايده على الشوايه بس. هقول لكم بقى على المقادير كده، نقول بسم الله نعيدها تاني. كيلو لبن هياخد كوبايه رز واحده فقط. هحط لبن عادي يغلي عادي. اول ما يغلي معايا اللبن اطفي عليه النار، اكون مجهزه كوبايه الرز وغسلاها، اضيفها على اللبن واسيبه ساعه منقوع في اللبن. اجي بقى بعد الساعه اشغل النار عليه عادي، وهدي بقى النار تماما واسويه على نار هاديه، واضيف له بقى كوبايه السكر واضربه كويس، واضيف له معلقه من السحلب على معلقه من كريم جانتيه في ربع كوبايه ميه. الاتنين ادوبهم كويس جدا وانزعلهم باللبن مع كوبايه السكر. وبعدين في الاخر خالص لما اطفي النار تماما، في الاخر بقى اضيف عليها علبه القشطه مع كيس الفانيليا ده بس كده. ادوق احلى رز بجد. دول بقى هغطيهم كده، جايبه طبعا كل طبق. ادي كده جبنا كيلو لبن ما شاء الله ب 12 جنيه كيلو اللبن، مع كوبايه الرز مع علبه القشطه مع ده كله، و20 جنيه يا ستي مع كله كده. قول 25 جنيه عشان الرز. 25 جنيه كده عملنا 9 اطباق. 9 في 5 ب45. يعني كده وفرنا وحاجه نضيفه لاولادنا في البيت، وما شاء الله عليه حاجه بجد تحفه تحفه. يا رب يكون كده عجبكم يا جماعه، واتمنى بجد ان انتوا تجربوه في البيت، هيعجبكم جدا. وبكده يا جماعه الرز اخد معايا وش كده في الشوايه ما شاء الله عليه جميل جدا. شوفوا كده مع بعض بقى، سخن جدا صراحه. بسم الله. شايفين الجمال تحفه بجد، سخن طبعا جدا. بجد والله بجد جربوه نفس الطريقه هيعجبكم جدا جدا. ولو عجبكم بقى الفيديو اضغطوا لي لايك، ما تنسونوش في اللايك والشير والاشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.